السلام عليكم مشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو؟ بخير؟ كي درتو مع هاد الحرارة؟ كي درتو مع هاد البرودات؟ حتى انا كي درتو مع الحرارة؟ كي دايرين؟ بخير؟ ما تنسوناش من اللايكات ديالكم وال partage. مرحبا بكم داخل الوطن، خارج الوطن، مرحبا بكم، 66 مرحبا. ما تنسوناش من اللايكات. ايت ما دي ستما، مرحبا بكم داري. هذا ورثتم اللايكات، ال partage، مرحبا بكم كاملين، 66 مرحبا. غادي نتكلموا على الموضوع ديال نشوفوا نتكلموا على الموضوع ديال العاقه اللي خرجت اليوم live كتعاير وتسب عباد الله. المنصة اللي كانت كتدافع اليوم كتعيط لها غير البقر، الهيوش، الحمير. دائما كتخرج تقول لهم خوتي. المهم المسخره والضحك وما عرفتها دايرة live، ما عرفتها كتنضغ مساكي، كتنضغ الحلاوي. واش هادوك الحلاوي خوتي كيتكالو؟ واش هادوك الحلاوي عباد الله ما نقدرش انا كتاكلهم وهي كتعيفني. الحلاوي ديال الريال ولا ما عرفت ديال جوج ريال اللي بحال مسكه كيتجبدوا ومضغيه ما تنضغ. والله ما هو live، ما شنو كتقول فيه كاع والو. يبان لي انا ندخل اخر في الهضرة. سمحوا لي معاك كنقلب على ال charge ديال ال charge التليفون داكشي. كانت واحد شوية، المهم قديت ال charge. خرجت كتهضر في داك ال live. المهم كلشي كيكتب لها مسخوطه مسخوطه. قالت لهم واش اللي طاح مسخوط، اللي طرات ليه شي حاجة مسخوط. انا سعيده، انا في حياتي فرحانة. لا اختي، انت ما فرحاناش على كمارتك، ماشي هي ديك الكماره ديالك اللي كنتي كتكوني فرحانة مع باك وديك كي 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 وداك ال brushing ودوك الضفار ودوك ودوك ودوك. شوفي حالتك كي العدا، غدا وتغلاط، غدا كان فيا طون فرحانة. وقالت لك با انا تنشبه لبابا. لا لا، ديك اللي مسكينه تقطعت عليها، ما قالتش كتشبه ليها، بالعكس سعاد راه كتشبه لبنتها. قالت لك انا فيا قنطار وبابا ما عنده غرض، بابا يبقى غير ناعس مازال انا. ايوا انت دابا درتي تا عييتي وقلتي بابا كيبقى غير ناعس، وسعاد مسكينه هي اللي خدامه، سعاد مسكينه هي اللي كتدمر وكتضرب تماره ومسكينه تبغى تنقش وتضل تنقش وتجيب لكم ما تاكلوا، دارت لكم الضو ودارت لكم الطوموبيل. قالت لك لا بابا مسكين خلاه يبغي غير يبقى ناعس، ما كيبغي كاع ينوض، بابا معكاز، بابا غير بالسيف لقى اللي تخدم عليه علاش ما ينوض. ولقى صافي ملي دار اليوتيوب ولا كيضحك على الناس، كيضحك على المشاهدين ديالو، كيقول لهم انا ما فحاليش وانا ما عنديش، حيت المشاهدين اللي كانوا تيشاهدوه ما عندهمش العقل. علاش ما شفتوا واحد قدو قداش يهزكم ويهرب بكم وانتم كضربوا سترويات وتصيفطوا ليه هاك باش دير الدار، هاك باش دير الطوموبيل، هاك باش تاكل في احسن الريستورات، وهاك باش تجوج، وهاك باش تشري الذهب وباش تشري الحوايج. ايوا بسي باك القلم يضحك، علاش ما يضحكش؟ اللي القلم يضحك علاش ما يضحكش؟ ولكن اختي الله هلا يعطينا نفسكم في الثلاجة. ودابا هي كيكتبوا ليها مسخوطه، كيكتبوا ليها عاقه، تيكتبوا لها والو والو. هي ماشي قالت لهم لا لا ماشي مسخوطه. شكون رضى عليك اختي؟ سعاد مسخات خصات عليك، سعاد خرجت من فما سخط عليك. اذا الوالدين تيسخطوا على الوالدين تيخرجوا ديك السخط، كيكونوا حاكين عليهم. زي لا مرات غلطتي وقلتي ولدك سير مسخوط وما داير لك والو، راه ماشي مسخوط، ولكن المسخوط باش تمشي نتيا تحني لمرات باك وتزوجي باك وتجيبيها وتمشي انت ويا la piscine وتجلسي تعايري فمك وتجلسي مع باك في الدروج وتجلسي تعايري فيها، ما تخلي فيها غير اللي نسيتي. شكون اللي جبد زينة المحارم؟ انت اللي جبتيها، انت اللي جبتي لك هاد البلا وجبتي المحاكم حيت عاجبينكم نتوما المحاكم. دابا تشوفوا المفاجأة، دابا تشوفوا الشكايات اللي دايرة طفرتيه، الناس تطلب غير السلاكه. كون نشوف انا خدامه في المحكمة تشوفوا تشوفوني شنو كنشوف الناس كتبوس لي الدين والرجلين، يا ربي غير يسمحوا لهم. كتشوف الناس هي مخلوعه، كتشوف الناس كتبارك الله تقلب على المحامي باش ديرهم على ولادها وجريه ما تجري وتيقولوا تيبكيو الناس، وانتم باغيين حدا باب المحكمة. حيت علاش نتوما المحكمة، نتوما الدعاوي وهادشي مطلعين عليهم فلوس، نتوما خصكم السلطات. شوف هادشي اللي تديروا لنا، خدمتوا معكم المحكمه، خدمتوا السلطات، خدمتوا انت واحد ما خليتو في راحتو. نتوما كتدخلوا الفلوس، نتوما كتشغلوا السلطات وانتوما كتدخلوا الفلوس. خصك تربي انت ومرات باك. ياك بعدا جلسات العاقه حتى عيات وقالت لك، قالوا لها الناس واش كتدقي على مرات باك؟ قلت انا ما تنقولش الفات. سولوا راجلي على المناطق الحساسه، قال له كتدقي على مرات باك؟ قالت لهم بحال هكاك بحال هكاك. انا ما عجبنيش داك الخماج اللي دارت، زعما ما عجبنيش داك الشيء. والبقى البارح فاش كانت كتحسب الفلوس، هذه ديال التليفون، هذه ديال الضو، هذه ديال الصحه، هذه ديال هذه ديال زنوبه، هذه ديال حوايجي، هذا ديال ماكياجي. واش حتى الورقة ديال بوكريشه كاتبه فيها بوكريشه حيداتها، قالت لهم ما تهمنيش. يلاه زعما باش ينوضوا الناس وعلاش مسكين هو في الحبس وما تصيفط له. واش واحد عنده الحانوت تيدير 100 مليون ولا ما 200 مليون، هذا كيبقى فيكم؟ ما كيبيع الحانوت ويصرفوا على مخو، شي يخدم، يخرج يخدم. تمنع، ياك تمنع من اليوتيوب. على ما سمعت انا شي قناة كتهضر، قال لك في الحكم كاين ممنوع باقي يدير اليوتيوب. ولا خرجتي وليدي رجع على دراعك وطيب تما الحوت ودير معقودة ودير في مسمره ديك السريعه، تمشي دير مسمن. مالها؟ قالت لي انا ما كنقدرش نخدم. لا كتهضر ضرب القنوات، لا انا ما كنقدرش نخدم، انا مشات لي القناة ما غدا نمشي نسعى. هي ديما تطلب السعايه، سير الله يعطيك السعايه. كانت تقول لهم ايوا انا وبكريشه نخرج نسعى لي حدا الجامع. ايوا سيري دابا بنيتي، راه ضربات لك القناه، سيري تسعي لنا. انت كتقلبي، انت ضربتي لهذوك الناس القناة وكتقول لهم انا درت الشركه، الشركة غتحبيك من الضرب ولا غتحمي ولا غتضرب لك عباد الله؟ الشركة كتحميك ما تضرب لكش قانتك. وزيدون واخا تيديروا الناس ديك الشركة ديال ما كيعطوا لها، ودي اللي تعرف داكشي. واخا قال لي ولد واخا دير ديك الشركه، لا ما تضربلاش القنوات. ما لقى، قال لي ما ضربات لها حتى قناه، ضربات لها قناة ديال لوسا، ما ضربات ديال مرات لوسا، ما تا ديال لوسا ما ضرباتهاش. ما ضرباتش القنوات ديال يسرى، ما ضرباتش القنوات ديال شنيتيكا، ما ضرباتش القنوات ديال وافتخر، ما ضربات هي غير القناة ديال مرات لوسا. صافي كانت هادشي اللي سيري ضحكي على شي حد، سيري ضحكي على الناس اللي ما مطورينش في القنوات، ضحكي على شي حد اللي انا راه ولدي راه صغير منك ويعرف يضرب ال signal ويعرف يتبع لي يقابل لك اليوتيوب. مازال انا راه ما عندي غرض فيه، راه ما تنكون خدامه ولا كنجي عيانه ولا هذا تنبغي النعاس، ولا ما كندير الفيديو حتى الاخر انا مقلوبة بالنعاس، كنبدا ما ندخل نخرج الهضرة يقبلوا عليا وصافي. والله الا قالت لي قالت انا وتعيب ديك صاحبتها وديك صاحبتك ما خلات ما حطات لك، حطاتو لك في السطل اللي جاي طل. العاقه راه غتبدا معاك، العاقه راه غادي تبدا تطلع بك لايفاتها وفيديوهاتها يا البقايا المخموجه مدمامه. قالت لك حاطه عكوزتها، حاطه شنيتيكا، انا ما تنعرفش نغرس، انا مثلا انت هي الاميرة ما عرفتش اليزابيث ديال فرنسا، الاميرة ديال. قالت لك شوف، قالت لك لا انا ما تنعرفش نغرس، لا قالت لها المهم انا تنعرف ندير هادشي، انا ماما، انا ماما وخوتي، انا خوتي هما اللي تيديروا هادشي، وانت مالك اختي؟ انت قدك باقي تيقول ماما. باقا مسكينه تقول ما شفناش هاد ماما، خصنا نشوفوا هاد ماما ونشوفوا هاد اختك ونشوفوا هاد بنياتك جوج، هاد جوج توام اللي مرة تقولي لنا توام، مرة تقول لنا وحده عندها 12 وحده عندها 10 سنين وحده عندها 12 سنة. كنتي في الاول كتقولي تويميات هادوك بنات اختي، شوية قلتي ولادي، شوية لا راه ما بقاوش تويميات عاوتاني. والسريعه مسخوطه راه كتشربي الدواء، دوك الدوايات اللي كيدوخوا وكتخرجي في اللايفات وتتبداي غير تانا اللي قالت لهم نسيتو داك اللايف اللي قالت لهم خرجات مع شنو واكله، اللي قالت لهم انا الا تشديت غادي يمشي للعهد الجديد، يمشي العهد القديم ويجي العهد الجديد، وانا نكون كبشي في بداية تكتبي اسمي بالذهب. فين هو داك الشو؟ كاع تحكمت على هذاك. ما انت راه فمك ياكلك، راه فمك غادي يصيفطك للحبس يا مسخوط الوالدين، يا مسخوط امك ولا مسخوط باك. انت هي العاقه راه مسخوط امها معروفة، وانت يا مسخوط باك يا. هي مسخوط امها وانت مسخوط باك وامك يمكن كاع، وتقول لك العلاقة انا ماشي مسخوطه، انا ماشي مسخوطه. باش عرفتي ماشي مسخوطه؟ وسخطه عليك امك. قالك العاق ما يشوفش الجنه، وانت العاقه ما تشوفيش الجنه. بارك هذيك الكماره كي وليتو، بارك هذيك الترتوش، داك القنطار اللي انت هازه. وقالت لك 19 سنه، ودي 19 سنة باقا كتلعب حدا الباب، 19 سنة باقا مقابله قرايتها، وانت مقابله فينا هما الرجال، فينا نفرش، فينا هو مالك اختي، ما اختي الدنيا طير مستقبل قدامك مزروبه، انا غنولد، انا غندير، انا غنفعل. ياك لاباس، ياك لاباس اختي. يلا هو العاقه، ها الشيطان على حبابك كتجيها الغيرة منك، يلا كتجيها الغيرة منك وما كتحملكش، وكتعاود لصحاباتها وتقول لهم كنتي كتفسدي في الشمال وعندها التصاور ديالك، وبغات بحال بغات تخرج لك على محلك. واخا راه هو داك المحل ما باينش غيستمر، باينة بكريشه فاش يخرج، اما غيعيش مع الشيطان على حبابها، اما غيعيش مع العاقه، غيعيش معاه بحال بنته. انا ما تنقولش كاينه زنا المحارم ولا غيجلس مع دابا غيدابزو، واش يجلس مع البقه ولا يجلس مع العاقه ولا يجلس مع شنيتيكا. شو دابا، شوف هو فين غيحير دابا. خرج خلا دارو، غيرجع ما يلقى لا دار لا والو. السريعة راه بالعاني تحولات دار بوحدها، باش غدا ملي يقول لها داري تقول لي لا دارك، دارك انت خليتيها ما خلصتي لا كرا لا والو، راه مشات لك صافي. غيبقى شد ليا نقطع عليك، وغيخرج ديك الساعة البقى غادي يكون مسكين يلاه خارج من الحبس مهدود، يطلب غير يدوش ويرتاح وياكل ويشرب وطيبي ليه وتصبني ليه، غير تيقنع ويقول لك يلا ماش طايتك ما تباتيش هنا امي دادا صافي. هذا بيك لقاك طريقه كنتي عندك اليوتيوب، هو تمنع عليه، تمنع عليه اليوتيوب، ممنوع عليه. ايوا صافي غادي تنوض المقاره، ما يمكنش هو يجلس بلا يوتيوب. اعطيه القناة لالا يبان فيها، ما تكونش على سميتو يبان فيها. ايوا انت تخلصي وتحطيهم ليه بزاف بزاف منك هي البقه. بات تشوفي البقه دابا، تشوفي كاع هادشي اللي تفلسفتي على عباد الله وضربتي في القنوات وشيبتي معاك وسعيتي وديتي للمنصه فلوسها، والجاليه ضربات عليها تماره بالسرويه، وانت ناسه كتنعسي حتى 12 وتفطري. قالت العكوزه ايوا انا بقيت تنفيق ونعس حتى 12 عاد فطرنا. ايوا دابا منين ان شاء الله منين نصبتي على الجالية ما بقى حتى واحد غيعتقك. وشوفي راسك واش غادي يتسالاو ليك وتهبط لك ديك القناة وترجعي لامك ديك الساعة، تمشي تشوفي الخدمة كي دايرة، شوفي الخدمة اللي كنخدمو حنايا وكندمرو وكنجيو كنقورو فيديو ب 66 كشيفه، كنهضرو حنا فينا النعاس، حنا تنكمعو نقولوا عندك، نقولوا هادي عندك تخرج من فمنا هادي. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله. وسيري البقه الله يغبر لك الشقف. ايوا كما تعديتي على سميرة وحرمتي على بنتها، الله ياخذ فيك الحق، وتا هي ما تطلقش منك. عرفتي شنو هي الضرب في النسب؟ يلا حبيب بيسيون هذيك. يلا يلا خوتي تبقاو على خير، تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالصحة والعافية. شكرا للمتابعة ديالكم، ما تنسوناش من اللايكات ديالكم وال partage، الله يحفظكم ولا يغسل لكم دوك اليديات الجنة. abonnez abonnez واللايكات اللايكات اللايكات. يلا ايتما ديستما بسلام عليكم. هذا غرتم اللايكات ال partage. تصبحوا على خير، السلام عليكم.